كنت أشتغل بمحل ملابس. صاحبة المحل كان عندها أخت دايما تجينا المحل تزور أختها وتتكي معاها. بعد فترة جاتني صاحبة المحل وسألتني هل أنا مرتبطة أو مخطوبة. طبعا أنا كنت مخطوبة لشخص لكن ما حصل نصيب، ووقتها القلب فاضي، وقالت لي إن أختها تبغى تزوج ولدها وإني أنا جيت على بالها، فإيش رأيي؟ وصارت تمدح بولد أختها إنه ما شاء الله حلو قوي وعضلات ومن هذا الكلام. طبعا أنا في البداية ما ارتحت، بس من كثر ما زنت على راسي وافقت إني أشوفه وأتكلم معاه. وطبعا طول فترة الإقناع هذه كانت مدلعتني تجيب لي قهوة وحلا، كأنها قاعدة ترشيني عشان أوافق. جاء اليوم اللي راح نتقابل فيه. طبعا توعدنا بكافيه. لما وصلت ما عرفته لأني باختصار ما شفته من قبل. جلست واقفة وهو الظاهر إنه شايفني، يعني أكيد وراه صورة لي، فهو عرفني ورفع يده. خلوني أقول لكم الشكل، الآدمي طالع مرة حلو، وفعلا زي ما قالت ما شاء الله مرتب وصحي رياضي، هو حلاوة. بس انصدمت من الشخصية الزفت، يديني النظرة هذه اللي كأنه محاب الوضع، ما يتكلم، كلامه قليل. جلسنا طول الموعد هو يطالع في الشباك وانا طالع فيه مصدومة، ايش بو هذا؟ عدى اليوم الثاني رحت للدوام، وجتني صاحبة المحل اللي هي خالته، جلست تسألني وتسأل وانا صراحة كانت واصلة معايا ومتنكدة، وهي لاحظت هذا الشيء. قلت لها صراحة ولد اختي كان مرة بارد وكأنه مجبور يطلع معايا، ولا تكلم معايا ولا شيء، كأني شفافة قدامه. قامت ضحكت وقالت لا هو كذا شخصيته وما ياخذ يدي، كلامه قليل يعني، قال لك ثقيل جدي. ورجعت تمدح فيه وعادت لي نفس الموال، كل مرة تحاول تقنعني، وأنا صراحة قلبي مو مرتاح من كثر الضغط. عديت قلت يمكن يتغير، بس أبد، لا حياة لمن تنادي. جلسنا أسبوع على هذا الحال، أمه وخالته متكفلين بكل شيء، التحضيرات، ومبسوطين، وأهلي كمان معاهم كأنهم هم اللي بتزوجون مو أنا. الصراحة ما عشت هذيك اللحظات الحلوة بين اثنين مخطوبين، ما سوينا حفلة خطبة، على طول زواج، يعني قال لك بدون مصاريف زايدة. وللأمانة أنا كنت عايشة دور العروس اللي قاعد جهز، لكن أحس إني عروس من غير عريس. تخيلوا إنه شهر كامل ما تكلمنا إلا مرة، موجودة إذا ما تبغى تتزوج قول، كأنك مجبور عليا، وأنا إيش سويت لك؟ وجلست أتكلم، ما خليت ولا شيء في قلبي اللي خرجته. وهو عصب وقال أنا مشغول ماني فاضي. قلت له ليش تبغانا نتزوج؟ طبعا أنا تخيلاتي الوردية إنه يقول لي عشاني أنا أحبك وأبغاك، لأني أنا الصدق حبيته. أي والله إني حبيته رغم إنه طول في وجهي، بس أنا هبلة كنت أحبه ما قدرت إني أسيبه. وصح كلامه، خلصوا التحضيرات، دفعوا الفلوس، وهو معند إلا يتزوج. جاء يوم الزواج، وللأمانة كنت مرة فرحانة لأني عروسة، لبست الفستان، تمكيجت، كنت أبغى أطلع مرة حلوة، يمكن ينعجب فيني.